الو جميلة في الاجتماع، مساء الخير. مساء النور، واش راكي اختي، ça va؟ الحمد لله، merci madame، تفضلي. الحمد لله. اختي، عندي problème برك في التليفون تاعي. مدام، مانيش نسمع فيك. قلت لك برك عندي problème. وشنو هو ال problème madame؟ اختي، حابين يعيطوا لي بالماسكي واني حابة نجبد ال numéro. انا عيط لك بالماسكي، حابة تجبدي شكون انا عيط لك؟ اه. واسمك؟ اه، امينه. مرحبا بك مدام امينه معنا. alors madame امينه، ما تقدريش تجبدي شكون انا عيط لك بالماسكي. وعلاش؟ parce que نعم؟ صاو علاش؟ ماشي انا نهضر معاك، لا. لا، راك تهضر معاه. لا لا، مانيش نهضر معاك، donc تهضر مع une fille وكي تجوزها لي تقطع المكالمه. oui، allô. مادموزيل، برك انا نعطيك عفسه هذه، كيما نقولوا نصيحة مني ليك، la prochaine fois تكوني تهضري مع انت téléconseiller، هضري انت ولا يهضر هو، ماشي تلعبوا الاخر، هو يهضر، انت تهضري كلمة وهو يهضر كلمه، ça se fait pas، parce que انا هنا اللي نخدم في خدمتي. اه ميرسي، سمحي لي. فهمتيني؟ فهمت. سمع. اه. الو. إيه، قلتي لي؟ allô madame، نعلمك بلي ما تقدريش تجي، ما نقدروش حنا نعطوك شكون نعيط لك بالماسكي. اذا إيه. كي حابة تعرفي شكون راه ي déranger فيك بالماسكي، روحي ديري déclaration عند la police، هما في ظرف 24 ساعة يجيبوا لك les renseignements تاع هذا اللي ي déranger فيك بالماسكي. سي مدام. OK. نشكرك على اتصالك بأوريدو. نعم. حكيت لك ايدي، عندي سؤال واحد اخر. تفضلي. يا اختي، كي نعيط انا لفرنسا normal، بصح هما كيعيطوا لي شغل ي respecter ليش مليح التليفون تاعي. صح، ما دوك راك تتمسخر بيا نتايا. علاش اختي؟ تهضر انت ولا هي؟ ما تهضروش les deux. بصح انا اقسم بالله غير انا اللي نهضر معاك، سبحان الله. كيفاش مسيو؟ انت اسمك امينه؟ اسمي امينه، امينه وعبدو كيف كيف. نعم؟ قلت لك اسمي امينه. كيف اسمك امينه مسيو؟ انا اللي نهضر معاك هيدا، نحب نرجع صوتي رقيق، صوتي خشين، زعما كيما نقولوا هيدا. allô oui، السلام عليكم، الو. نعم. oui، واش راكي اختي، لاباس؟ الحمد لله، très bien. الحمد لله. Bon اختي، ال problème هذا اللي قلت لك عليه، شغل كيعيطوا لي normal وانا كنعيط لهم شغل ما يصوني ليش ملاح. allô. oui. oui، راكي تسمعي فيا؟ انا نسمع فيك. شغل انا كنعيط normal. بصح هما كيعيطوا لي شغل ما يصونيليش مليح، راكي فاهمه؟ راني فاهمه. راكي تسمعي اختي؟ راني نسمع فيك مسيو. اه، وكيفاش نديرو ال problème هذا؟ انت كي تعيط l'étranger تحكم. بصح هما يا بنتي والله ما يحكموني. صح، حبس حبس. انعم بنتي، انا نسمع فيك. لا لا، ما تبقاش كل دقيقة تبدل لي في la voix عشان في باباك. et parce que la famille كاع ما يهضروا معاك يا اختي، دوكا ماني. علاش كيف تشوفها sûrement راك داير l'haut-parleur وتجوز لي كل دقيقة واحد. اقسم بالله غير انا. سبحان الله ربي العظيم، اش بيك اختي؟ والله ما هيدا، والله ما حق عليك اختي، سبحان الله ربي العظيم. او لا اله الا الله محمد رسول الله، انا الوليات يغيظوني، لا اله الا الله محمد رسول الله. راكي تسمعي اختي؟ راني نسمع. صح، دوك شد voix وهضر بها معايا باش نقدر نفهمها. معليش نهضر معاك. امينه، امينه ولا بوسعد ولا عبدو ولا مروان؟ نعم؟ تهضري مع امينه ولا مع عبدو ولا مع بوسعد ولا مع العلجيه؟ كيما تحب مسيو، اللي معليش. يساعدك. هضري مع بوسعد. d'accord. allô oui. allô oui، alors شنو هو ال problème ديالك؟ شغل انا كي نعيط لكم نتوما normal. ها؟ بصح هما كيعيطوا لي. شغل ما نسمعهمش ملاح. كاع اللي يعيطوا لك ما تسمعهمش مليح. اه. وسيت بدل التليفون. ما عندي تليفون. لا لا، ما سيتش بدلت la puce تاعك تليفون واحد اخر و ما عندي تليفون تاعي واحد normal قرلو. على مازال ي exister التليفون دوكا؟ علاش، ما مشكل، normal. هذا تاعي يا، انا شريته في وقته، شريته ب2 ملايين و il faut الله pas تبدلو. يبارك. بنتي، بنت وليدي. ما تبدلو. ايه. alors monsieur، سي دير la puce تاعك تليفون واحد اخر وشوف اذا بقى لك le problème. الا بقى لك le problème، روح لينا l'espace اوريدو نشوفوا لك الحل. carte mémoire. ماشي carte mémoire monsieur، la puce. اه la puce، ما يعرفش جدي هذا، والله ما يعرف. المهم اختي، واش حنقول لك، تهلاي في روحك بزاف. والله. وسمحي لنا على ال dérangement. سمع. وسلام. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم اختي. بقي على خير بنتي. نشكرك على اتصال أوريدو. صح.